ازاي ابدا ابطل اتضايق واخد كل حاجه على اعصابي من الناس اللي بتسالني في تفاصيل حياتي. يعني في حاجات مش المفروض يهتموا بيها او يعني يتدخلوا فيها. مبدئيا اخد الازمات والمشاكل وسوء الادب اللي ممكن الواحد يلاقيه في الشارع من بعض الناس او في الشغل، او مثلا سلوكيات ولادنا او ناس تهمنا، الجراح اللي بنشوفها من ناس احنا بنحبهم. اخد الموضوع ده على اعصاب البني ادم جزء من نقص البني ادم. فاول حاجه بسم الله الرحمن الرحيم كده، ده شيء في طبيعه البني ادم، واحد اختبارات ربنا لينا ان احنا نحاول نعالج ده فينا، ان احنا ما ناخدش الحاجه على اعصابنا، وكانه نقص محتاجين احنا نكمله، ولما نكمله هننمو ويحصل لنا شيء من التزكيه والارتقاء. طيب احنا ازاي بقى بنسد النقص ان انا اخد الحاجه على اعصابي؟ باستدعاء عقيدة القضاء والقدر. أنا لما يحصل لي أزمة في حياتي المفروض إن أنا ببقى مستدعي كده إن ده شيء مكتوب في القدر، نزل صار قضاء. القدر هو كل شيء مكتوب عند ربنا، لما بيبقى اتحقق يبقى قضاء، قضي الأمر. وكان ابن عطاء الله بيقول حتة مهمة أوي هنا، حاول تحفظها. بيقول ما ترك من الجهل شيئا، يعني أصبح في أعلى درجات الجهل. ما ترك من الجهل شيئا من أراد أن يحدث في الوقت غير ما أظهره الله فيه. يعني إيه الكلام ده؟ أنا في الوقت ده ربنا أراد إن اللي بحبه ما يهتديش، فأنا عمال بحاول أقربه من الخير وأقربه من الأخلاق وأحاول أقول له على ربنا، هو مش عايز يهتدي. أنا بعمل اللي عليا ومسلم أمري لربنا. لو خدت الموضوع على أعصابي ده فيه شيء من لا استنى، هو ربنا لم يرد الآن أن يظهر هدايته، فأنت إن عليك إلا البلاغ إن أنت إلا نذير. فأنت خد بالك، إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. ربنا وجه الكلام ده لسيدنا رسول الله عشان احنا ناخد بالنا لما واحنا ماشيين في حياتنا في واحد معين من اللي أنا بعزهم سابني، ده قضاء ربنا. أنا اتوجعت اتوجعت وهاخد وقتي في الوجع، شيء طبيعي جدا، ما انا مش عندي زلطه هنا، انا عندي قلب بيحس دم ولحم وفي عشره وفي ذكريات ما بيننا، الطبيعي نتوجع، ولكن هذا ما اظهره الله في الوقت. يبقى بعد شويه هذا قضاء الله النافذ فيا، مهما كنت عملت كنت هتساب، مهما كنت عملت القرش ده ما كانش هيخش جيبي، مهما كنت عملت ما كانش في مساحه اطلاقا ان اغير شيئا الا اللي ربنا هيظهره. لما اقتنع بعقيدة القضاء والقدر دي حصل لي شيء كده من التسليم والاستسلام والتفويض، ان ده حصل قدر الله وما شاء فعل، واتعلم من اللي حصل واحاول ادفع البلاء واسترجع المكاسب اللي راحت مني. قدرت كان بها، ما قدرتش يبقى انا عملت اللي عليا. اسكت، شد خطوه، توكل على الله، اكمل حياتي. وده يساعدك عليه كثرة ذكر لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. كثرة لا حول ولا قوة إلا بالله بتخلي الواحد يبقى عنده شيء كده من يشيل من على كتافه الشوال التقيل اللي فيه أخذ كل حاجة على الأعصاب.